بيبدأ الفيلم مع أتوبيسين مدرسة ماشيين سوا على الطريق، والطلاب رايحين رحلة وكانوا مبسوطين وبيهزروا سوا وبيضربوا بعض بالمخدات، وكان الجو مشمس وهادي. بينما في بنت وحيدة اسمها ميتسوكو كانت بتكتب قصيدة، وفي بنتين بيتريقوا عليها لأنها قاعدة بتكتب بدل ما تبقى بتلعب وتستمتع بوقتها، وبيشدوا منها الدفتر والقلم بيقع، وميتسوكو بتوطي علشان تجيب القلم. وفجأة في عاصفة بتهجم على الأتوبيسين وبتقسمهم نصين، وبتقسم أدمغة الطلاب كمان. وميتسوكو الوحيدة اللي عاشت لأنها كانت موطية، ولما قامت شافت الأتوبيس وهو بدون سقف، وشافت صحابها وهم نص جسمهم مقطوع، وبتتصدم من هول المنظر. وبعد ثواني في عاصفة تانية بتقرب، بس ميتسوكو حست بيها ووطت في الوقت المناسب وقدرت تعيش وتتجنب الموت. وهي العاصفة بتقطع عواميد الكهرباء، ولما الأتوبيس وقف هي بتنزل وبتجري على الطريق، وبتشوف جثث زمايلها من الأتوبيس التاني وهم على الأرض وكانوا كلهم متشرحين. وبتفضل تجري وهي بتصرخ وبتبص وراها وحاسة العاصفة بتقرب تاني، وبتشوف قدامها 4 بنات ماشيين، فبتاخد واحدة وبتقع بيها على الأرض، والتلات بنات التانيين بيموتوا من العاصفة. وبتسوكو كده أنقذت حياتها وحياة البنت دي، بس مش بيعدي وقت كبير والبنت بتموت لما حاولت تنقذ شوية شباب راكبين عجل. وميتسوكو بقت لوحدها تاني وبتجري بأقصى سرعتها وبتوصل للنهر، وبنشوف جثث لطلبة تانيين في النهر. وميتسوكو بتغسل وشها بالمية وبتغير لبسها للبس أنضف بدل لبسها القديم اللي كان عليه دم، وبتتمشى على الطريق بدون هدف. وبعد عدة ساعات من المشي بتوصل لمدرسة بنات، وللصدفة الزي المدرسي للبنات كان شبه الزي اللي ميتسوكو لبسته، وبيبان ان البنات يعرفوا ميتسوكو، وميتسوكو مش بتقول لهم اي حاجة عن العاصفة الغريبة اللي قتلت الناس لانها كانت لسه مصدومة من اللي حصل. وبتظهر صاحبتها اللي اسمها ايكي وبتسلم عليها وبتقول لها يلا بينا نخش المدرسة. وميتسوكو بتستغرب انها هي وايكي مع بعض في نفس المدرسة، وايكي بتقلع عليها وبتسألها انت بتترعش ليه؟ احنا كنا دايما زمايل في المدرسة دي. وميتسوكو بتوطي بسرعة لما في رياح عدت، بس الرياح المرة دي كانت رياح عادية ومش بتعمل حاجة. وايكي بتقول لها انت فيك حاجة غريبة النهاردة، وبتقومها وبيتمشوا للمدرسة. وميتسوكو ما كانتش فاهمة حاجة ومش لاقية تفسير للي حصل. وفي رياح تانية بتعدي فهي بتتجنن وبتجري، وايكي بتجري وراها علشان تهديها وبتقول لها مفيش حاجة حصلت علشان تقلقي. وميتسوكو بتهدى شوية، وبنشوف ان المدرسين كمان يعرفوا ميتسوكو وبيتعاملوا معاها على انها طالبة هنا. ولما ميتسوكو وايكي بقوا لوحدهم ميتسوكو بتسألها هو أنا فعلا طالبة هنا؟ ايكي قالت لها أيوة طبعا. فميتسوكو بتعتقد إن اللي شافته الصبح ده كان حلم أو هلوسة، وبتحكي لإيكي عن الرياح اللي قتلت زمايلها. وأثناء وهي بتحكي ما كانتش قادرة تاخد نفسها من الصدمة، فإيكي بتاخدها وبتفتح لها الشباك وبتوريها إن الرياح اللي في الجو رياح عادية ومش خطيرة، وبتخليها تمد إيديها وهي بتهدى لما بتحس إنها فعلا رياح عادية. والاتنين بيبصوا لبعض وبيضحكوا لأن اللي بيعملوه ده شيء غريب. وإيكي بتقول لها جايز انت عندك فقدان مؤقت في الذاكرة وعلشان كده انت مش فاكرة ان دي مدرستك. وبعدها الاتنين بيقابلوا زمايلهم وبيضحكوا وبيهزروا سوا، وبيقرروا يغيبوا عن باقي الحصص بتاعت النهاردة، وبيخرجوا من المدرسة وبيروحوا للغابة وهم بيضحكوا وبيلعبوا. وميتسوكو أصبحت مبسوطة وفرحانة على عكس ما كانت من شوية، وبتعتبر اللي شافته الصبح ده كان مجرد حلم، وبتبقى نسيته تماما ومش
مش بتفكر فيه. والبنات بيقفوا عند البحيرة وبياخدوا نفسهم، وآكي بتحكي لزمايلها عن حلم ميتسوكو وإن في رياح قتلت زمايلها، بس في واحدة من صحباتهم اسمها ريم بتقاطعها وبتقول لها وارد يكون ده حصل فعلا، وجايز ميتسوكو كانت في عالم موازي، علشان أنا قريت إن في أكوان موازية كتير. بس أصحابها مش بياخدوها بجدية وبيظنوا إنها بتهزر، وبعدها بيشوفوا مخدة على الأرض فبياخدوها وبيلعبوا بيها سوا. وميتسوكو بتشوف بنتين واقفين قريب، وميتسوكو بتبصلهم وبتضحك، بس الغريب انهم فجأة بيختفوا. وبعدها رين بتقول لميتسوكو لو عايزة تغير الواقع لازم تعملي شيء غير متوقع وخارج عن المألوف. وميتسوكو بتفكر في كلامها بعمق. وبعدها ميتسوكو وآكي بيقرروا يرجعوا للمدرسة وبيخشوا نفس الفصل. وميتسوكو بتشوف مخدة على الأرض وبتمسكها وبترميها لآكي، وفجأة المدرسة بتضرب عليهم نار من الرشاش ده وبتقتل كل البنات بما فيهم آكي، بس ميتسوكو الوحيدة اللي عاشت. والمدرسة بتقول ده عقاب للبنات اللي غابت عن الحصة، وكانت على وشك تقتل ميتسوكو، بس بتظهر بنتين وبينقذوها وبياخدوها وبيهربوا وبيعدوا على فصل كل البنات اللي فيه اتقتلوا وبيستخبوا في الفصل ده. بس بتخش مدرسة تانية وبتقتل إحدى الطلبة، وفي طالبة حاولت تقاوم لكنها بتتقتل وبينتهي أمرها. وريم بتاخد ميتسوكو علشان يهربوا، لكن ريم بتاخد رصاصة وبتقول لميتسوكو حاولي تهربي قبل ما يوصلولك. وميتسوكو بتجري هي وبقية الطلاب اللي عاشوا، والمدرسين من الشباك بيقتلوا الطلبة اللي كانوا بيغيبوا عن الحصص وبيقتلوهم بدون رحمة، ومش عايزين يسمحوا لأي بنت إنها تهرب. وفي 5 بنات قدروا يخرجوا من المدرسة، وفي بنت بتقول لميتسوكو لازم تفكري وتعملي حاجة لأن الموضوع كله بإيدك انتي. وميتسوكو مش بتبقى فاهمة هي تقصد ايه، وبتعدي الرياح وبتقتل كل البنات ما عدا ميتسوكو، وأصبحت لوحدها تاني والرياح كانت بتطاردها. وميتسوكو بتجري لمسافة طويلة لحد ما وصلت للمدينة وبتكمل جري وسط الناس واللي كانوا كلهم ستات، وبتقف لما بتشوف اسم الشرطة وبتخش وبتقابل شرطية، والشرطية بتظن ان ميتسوكو مجنونة لانها مش عايزة تتكلم وتحكي هي بتعيط ليه. وميتسوكو كانت بتاخد نفسها وهو بتشاور لها على اتجاه الرياح. وميتسوكو بتستغرب لما الشرطية بتنده عليها باسم كيكو وبتقول لها انتي ليه لابسة لبس المدرسة. وميتسوكو لما بتبص في المراية بتستغرب اكتر لان شكلها في المراية كان مختلف تماما، وبيطلع ان الشرطية دي اللي اسمها تومو هي صديقة كيكو، وبتقول لها انت المفروض تكوني فرحانة علشان فرحك بعد عدة ساعات. وميتسوكو اصلا مصدومة وهو مش فاهمة حاجة ومش عارفة تفكر، وبتسيب تومو تعمل فيها اللي هي عايزاه وبتركبها عربية، والعربية هتاخدها للكنيسة علشان تتجوز. ولحد دلوقتي ميتسوكو بتاخد تجارب ومغامرات غريبة جدا، والغريب كمان ان في بنات بتسلم عليهم وهم في العربية وبيتعاملوا مع كيكو على انها من المشاهير، وكلهم كانوا فرحانين علشان كيكو هتتجوز. ولما وصلوا الكنيسة في ستات كتير بتتلم حواليهم علشان يباركولها، ولما دخلت الأوضة علشان تغير هدومها بتتصدم لما بتشوف آكي وما كانتش مصدقة عينيها وبتسأل ايه اللي بيحصل بالظبط. بس آكي بتقول لها بصوت واطي انا عارفة انتي بتفكري في ايه، وطي صوتك واهدي وانا هفهمك كل حاجة بعدين. والبنات بتتكلم عن قد ايه العريس شكله حلو وأمور، وبعدين بيجيبوا لها فستان الفرح. وآكي بتخرج كل البنات من الأوضة علشان كيكو لسه متوترة، ولما أصبحوا لوحدهم آكي بتنده عليها باسمها الحقيقي وبتطلب منها تنفذ اللي هتقول لها عليه وتهدى وما تبقاش متوترة، وأنا مش هينفع أفهمك كل حاجة دلوقتي علشان هما بيراقبونا
وكيكو بتثق في ايكي وبتسيبها تعمل اللي هي عايزاه، وبتلبسها فستان الفرح. وبعد ما بقت جاهزة بيجوا شوية بنات وعايزين كيكو تيجي للكنيسة، بس ايكي بتهاجمهم وبتقتلهم كلهم علشان تعلم كيكو ازاي تقاتل، وبتديها ازازة مكسورة علشان تهاجم اي شخص مش مريحها. وبعدها كيكو بتتحرك ورايحة للعريس وهي ماسكة الإزازة بدل الورد، وبنلاحظ إن كل الضيوف كانوا بنات وكانوا بيسقفوا وبيحيوا كيكو. وفي الآخر خالص بنشوف نعش جواه عريس كيكو، وفجأة الضيوف بدأوا يعملوا تصرفات غريبة وبقوا بيسخروا من كيكو وبيزقوها ناحية التابوت. ولما التابوت اتفتح بيطلع لجوزها وشه وش خنزير، وهي البنات كانوا عايزينها تبوسه، بس هي بتطعنه بالإزازة وبتقتل بعض البنات. وآكي بتظهر وبتهدي كيكو، لكن بيظهر بعدها المدرستين اللي كانوا في المدرسة، وكيكو وآكي بيتقاتلوا معاهم وبيقدروا يتغلبوا عليهم. وبعدها بيهربوا وبيخرجوا من الكنيسة، وآكي بتشتت انتباه المدرسين عقبال ما كيكو تجري، وبتوقفها بنت لابسة لبس رياضي، والبنت دي بتنده على كيكو باسم جديد وبتقول لها يا إيزومي، وبتطلب منها تخش الماراثون. وكيكو بتبص لنفسها في المراية وبتتفاجئ لما بتلاقي نفسها اتحولت لواحدة تالتة خالص ولابسة لبس رياضي، ودلوقتي اسمها إيزومي، ودي تبقى عداءة معروفة في الماراثون وكل الناس بتحبها، وفي حشد كبير من الناس بيهتفوا باسمها. وبتجري مع زمايلها التانيين، وزمايلها بيقولوا لها انتي كنت سريع جدا من ايام الدراسة. وايزومي طبعا مش فاهمة هما بيتكلموا عن ايه، بس مش بتسأل ومش عايزة تعرف اي حاجة، وبتفتكر لما كانت صغيرة وكانت بتجري وبعدها قررت تستمتع وتكمل جري، وشافت زمايلها من المدرسة بيجروا معاها. بس فجأة الخنزير والمدرسين بدأوا يطردوها، والبنات بيطلبوا من إيزومي إنها تكون شجاعة وبيقولوا لها أنت الوحيدة اللي تقدر تهرب من العالم ده. وإيزومي بتخرج من تراك الجري وبتجري بسرعة شديدة، وبتلاقي نفسها وصلت لكهف، وفي بنت بتشوفها وبتاخدها وبتوديها لعند بنات شبهها وشكلهم مخيف وشعرهم مغطي وشهم. وبعدها البنت دي بتقول لإيزومي لو انت ما متيش فكلنا هنموت، وبتحاول تقتل إيزومي، بس آكي بتوصل في الوقت المناسب وبتنقذ صديقتها، وبتطلب من إيزومي تكرر الجملة دي ورا بعض كتير وتقول أنا ميتسوكو. وإيزومي بتنفذ كلامها وبتفضل تقول أنا ميتسوكو، وفي الآخر بنلاقيها رجعت لشكلها الأصلي، وميتسوكو بتطلب منها تفهمها كل حاجة. فآكي بتقول لها إحنا دلوقتي في عالم غير واقعي وكله خيالات، وإنتي الشخصية الرئيسية هنا، وعلشان تهربي من العالم ده لازم تسحبي السلكين دول من معصم إيدي وتقتليني، وبالطريقة دي أنا هموت بس إنتي هتتحرري وهتوصلي لمركز التحكم. وميتسوكو بترفض علشان مش عايزة تأذي صاحبتها، فآكي بتضربها بالقلم علشان توافق، وميتسوكو بتضطر تعمل كده وبتسحب السلكين، واللي بيحصل إن آكي بتتقسم نصين، وميتسوكو اتحررت أخيرا ووصلت للعالم الحقيقي، وبتلاقي نفسها في مطعم، وأخيرا بتشوف رجالة قدامها. ولما بتمشي أكتر بتشوف بوستر في الحيطة وفي صورتها وصورة كيكو وإيزومي، وبيطلع إن ده بوستر لعبة، والتلات شخصيات دول هم الشخصيات الرئيسية في اللعبة. وبيطلع كمان إن ميتسوكو حاليا موجودة في مدينة متوحشة مسيطر عليها الرجالة، وكل اللي عايش فيها الرجالة بس، وبيحبوا ألعاب العنف والبقاء على قيد الحياة. واللعبة اللي فيها الثلاث شخصيات اسمها تاج، والشخصيات اللي بيتلعب بيها هم ميتسوكو وكيكو وإيزومي. وفي راجل بيقابل ميتسوكو وبيبقى عارفها وبيقول لها انت دلوقتي في المستقبل، وميتسوكو
ميتسوكو بتتصدم وبتفقد الوعي، ولما بتصحى بتلاقي نفسها في كهف شبه اللي كانت فيه. وفي الكهف ده كل الشخصيات اللي كانت في اللعبة كانوا معروضين وهم متحنطين. ولما ميتسوكو بتتمشى بتشوف قدامها رجل عجوز وهو بيلعب لعبة تاج بشخصية ميتسوكو، وبيقول لميتسوكو انت دلوقتي بعد 15 سنة في المستقبل، ولما انت كنتي في المدرسة الثانوي انا كنت معجب بيكي، بس بعد ما انت اتقتلتي انا خدت الحمض النووي بتاعك وبتاع صحابك وصنعت منكم نسخ ثلاثية الابعاد. وميتسوكو بتتصدم وبتشوف نسخة ليها والآكي، والرجل العجوز بيقول لها انا صنعت النسخ دي علشان احطها في اللعبة بتاعتي. وبيظهر شاب وبيطلب من ميتسوكو تنضم ليه على السرير، والرجل العجوز بيأمر ميتسوكو تنفذ كلامه وهي بتروح له. والراجل كان لسه هيلمسها بس ميتسوكو بتفتكر كلام ريم لما قالت لها اعملي حاجة خارجة عن المألوف علشان تخرجي من الوهم اللي انت فيه. وميتسوكو بتاخد بالنصيحة وبتهاجم الراجل وبتصرخ عليه وبتأمره ما يلعبش بالبنات كأنهم لعبة في ايده، وبتمسك المخدة وبتضربه بيها وريش المخدة بيتحول للون الأحمر. وشدت العصاية من الرجل العجوز وقتلت نفسها وهو بيتصدم وبيصرخ لأن موتها هيبوظ اللعبة. وفعلا الثلاث شخصيات بيموتوا وميتسوكو أصبحت في العالم الواقعي بحرية. وهنا نكون وصلنا لنهاية